ايه، اول شيء، هل اترو انت فتحت الساعة 3 الفجر؟ هل اترو لان السبب حسابك اترو افضل حظ، لان ذاك الحساب قوي، بس مستحيل تعرفون مرات ليش اقول لكم مو قوي حسابي اترو بالحظ. ليش؟ 90 الف شده حقيبة ما جالي 90. اعيد واكرر، اعيد واكرر، ولا زال لحد الان اعيد واكرر، وركزوا على كلامي. تشوفون هذا براس المربع، هذا الراس، تشوفوه هذا، شوفوا الطالع هذا، بش قدرت تشتري؟ تقدر تشتري ب1000 شده. اتحدى واحد فيكم يشتري هذه الحقيبة ب1000 شده. والله ما اشتري، والله ما بحلف بالله ما اشتري. قسما بالله 120 اذا جاب تخفيضاتها ما اشتري، اقسم بالله. رجعوا الفيديو، 90 الف شده، يعني ايش قد ترو؟ يعني 1000 دولار، يعني ايش قد؟ 1000 دولار ما جالي هذا، وهذا بحسابي الاوروبي موجود بالسحبات البطاقات. المهم يعني حسابي اترو نشيل حجة شنو؟ الحظ، حساب ما بي حظ، لان هذا 90000 ما جالي، صح ولا لا؟ فهالشيء صح. يعني حظي حسابي اترو مو زين. طيب، لين الساعة 3 الفجر وهذا لين الساعة 5 مساء، ما ندري. احس لا. لان هذا كمبيوتر اجي هذا كمبيوتر. 100%. 100%. صار اثنيناتهم نفس النظام ها بس. طول حظ ال Red Magic. ماطور جد حلو يا امين. ها، الماطور يخبل امين، جنن الماطور. جد ها الماطور. هسه شوف، هسه امير هذا دحق عليه، هذا بث مباشر، هسه لو داش بها مجال خارج البث. ايه، تعال شوف هسه إيه. اين على الماطور. مو double exhaust، بلا double exhaust. باقي شو ماطور، بالعكس شني. كاني مركبة فضائيه. ايش يفيد؟ ما نقدر نركبه باللعبه. امين. إيه. امير هذا، الامير هذا راح يمسكوا لي هذا. هو ما يدري انه يحطها بالقناة الاولى. ايه، تعبني الجو. هو ما يدري. والله مشكلتك، اقسم بالله ما لي دخل، المصمم راح يكمشك. لا، اسف. والله ما لي دخل. اسف. هذا الي وهذا ابو جاسم روح. cringe. اترو اذا اجت اللبسه. هذا مرتين جبتها امين، مرتين جبتها. ايه، اذا العصفور هذا، العصفور المثل. هذا عصفور. لك اترو هذا. اذا اجت اللبسه راح نعوض، ها خلاص. درون امير، درون دخيل. إيه ربك. شنو؟ درون. اذا اذا اجت وضعنا 100 راح نعوض. اجت واحده، okay. انت قلت لي هذا الك، ها هذا من جاج. يابا دحش، okay، خلاص كل واحد ضرب باسمه، هاك عبد. اقرب من هذا. اوه، كفو يا جدع. اثنين حلوه. ملكه، queen. اجي شيء، اجي لا. ساره، ايوه. قطعه. علاوي، شكرا على الدعم، ها مقدمين دعم، لابد يدعمونا على ال Kick، لازم لازم. ارجع لملكه، ال queen، دود، ساره، لهم مقدمين الدعم. اثنين، one، ساره. nice. اثنين. double. nice nice. okay. رومنتيك. علاوي، شكرا على الدعم، الو. هذا مقدم ميسي، وهذا العيون. ابو جاسم. يابا. لا، العيون اترو. اترو. داعمين. يا اخي فاز معاي، يا اخي هاك امسك هذا ابو جاسم. ابو جاسم. حياك. أوه، حياك. nice. حياك حياك، والله لو سامع كلام امير احسن شيء، ابو جاسم بعدين اترو، ما حد ها. نخبط الحظ. ما يلا يا شوف. لا والله امير حظه، اقسم بالله وانا حظ، اشهد. حظ. اقسم بالله عنده فد حظ، عنده فد حظ ابو جاسم. منو؟ انت، انا ما لي دخل، يعني حظك اكثر، ما اذا ضوجك، ما اذا ضوجك. يا الله مطيني حظ، تعرفت عليكم. oh baby، شكرا. لا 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 لا، لا تسرح عنهم حبيبي. بزياده، لا تسرح عنهم بزياده حمود. guys، لا تخجلوني guys. عبد الله. ترى انا مركز، انا اقول راح نجيبها. عيون عبد الله. هذا من عبد الله. اوه nice. اوه nice. ترى يمكن. nice. ترى يمكن ها. إيه، يمكن بيها امل، بيها بيها، لا والله فكرت اجت. هاي العيون اترو. لا. روح. 15. okay okay، 15 جبناها. ولد روح. جبناها. بعيون اترو. هاي شنو؟ لها. عيد هاك، واحد، اثنين. هاي العيون اترو. وين؟ ماكو شدة. هاي شنو؟ ماكو شدة. هاي شو؟ ما تحترموني، شنو هاي؟ شوفوا فوق 40 سحبة ام العشرة. طيب اترو، ايش جبت وايش ما جبت؟ اوه، جبنا خمسة من هذني، دقيقة. طلعي، جبناها جبناها جبناها، حب قلبي. امزح. خلاص. والله. اثبت لي، اني دماغي والله هذا المخ براسي ما جاي يستوعب شلون. حلوة، 6 ب3، 9 9 و3 3 12 12 12 و2 15 15 و1 16 16. والواحد هذا شباب. نزلوا تحت. يا احمد تطلع. امي ممكن سؤال، ممكن اقول لك شغله؟ ايه. شوف، انت جبت كل شيء من عادة ايه هذا الرقصة، احسب هيك. رقصه تريدها ما تريدها خلاص. والصوت. تعتبر جميل. لا حجي. والصوت هذا. يا حدي نحن هي بالميانات هي مثلا هسه جا والله خلينا صح، نحن نمشي والله. بورقه وقلم مثل امير يقول قصة بالنص الشدة يا ولد، هذاك صرف اكثر، انت ما تجي القص هذا يا ولد، نلعب حسابات 45. ما نقدر ننزل منه. لابسه يابا لابسه. يعني HDR. يجيك هسه، يعني منو فاز؟ حساب اترو الغالي. الاسباب اكتبوا لنا بالتعليقات، صح لو لا؟ بالضبط. لاسباب غير معروفة. ها. لاسباب غير معروفة. ايه والله. هي. عارف شو نسوي؟ ايه. اما مع هاي. ثواني. نعم. جبت كل شيء، ارجع ارجع، جبت كل أمين. شيء. ثواني. شباب، انت حسبتكم مطفيه، والله حسبتكم مطفيه، مطفيين، انا حسبت صح يا اخي، مطفيين. شو هذا المطلع؟ ها. ايكو ما راجع update. من هو؟ 11. ليش؟ والله ها. حسبت صح. ايه مطفي. والله اني حسبت صح، انتم مطفي، انتم اللي حسبتوا. ثواني شباب، لازم نرجع بالكلام، لازم ترجع بكلامك ضلعي، انه الحساب هذا والحساب هذاك نفس الشيء. ايه، نحن اثنيناتهم نفس الشيء. ايا بال ultra يا مجنون، بس والله محمد. ما قلت لكم الشعار. ما قلت لكم بالكمبيوتر عندي غير عن اللي جاي افتح بالايباد، الله اعلم نسي. بس تعال شباب، هنا الصاعقة، هنا الضربة اللي بنص القلب. الله صدق، هنا دقات القلب. اوه حلوة. نعم. نشوف هنا التبديل، جاهزين؟ اوه. والله احلى، والله احلى. شباب، ادخل game هم PP تدوروا لي عليه بالقاع. شو جاينا يصيروا؟ وحقيقة سلاح قوي PP. ايه حلو حلو. أي. كلش. سلاح جميل. شباب، هم نكمل داشه، اكيد لازم تعرف شو تسوي. ضلعي نكمل. حظ. أيوة. يا رب حلو، بخاخات امورنا زين. أوه، ما عم نشوف ضلعي. ال kill message، شوف بس ارجع عليه، شوف ايش كنت حلو. والله لا فلش ال server. كم قطعه عندنا ضلعي؟ ما عم نشوفها. كم قطعه عندنا؟ خمس قطع، تمام. خمس قطع. قطع، لا عفوا، قطعه. احسن مش قادر. قطعه نحتاج ايش قد؟ ثلاثة، تمام، ثلاثة هنا. ثلاثة. مع خمسة ثمانية، تمام، مع ستة 14، مع سبعة 23، 23. 21. 21، 21 قطعة. طيب، 21 قطعة، نحتاج 19 قطعة. 19. 8 داشة تقول كفي؟ لا ما 19، إيه لا مستحيل، عندنا double. ها راح اخبط لك الاولى ضلعي. هو عندنا هنا اثنين حجي. قدام. nice. صار ايش قد؟ 19، 17 ناقصنا. 17، okay. 17، okay. 17. ولا تنسى هنا من ال discount عندنا هنا، ها يجنن. هذا okay ضلعي، 8 يا مو؟ 8 يا. بس. كمل هذا كله، كمل الحفلة واحدة، فهمت شلون؟ okay، بالضبط. ايه تم، مو سلام، رحم الله والديك. إيه. ووالدك ضلعي. لا لا يصير بدون وبلكي تعال شيء شباب، كلنا ندمج بواحد، نجلد همين. هاك. نفس العجلة افضل. skip. ترى لنا 15. 16 ما يجي، شحال شدات من فضلك، جهز. ما يجي 11. ضلعي هاي تجيب هاي كم؟ هاي هاي واحد. 14. هاي اثنين. 13. انا احس راح يجي شيء ذهبي وبمكانه راح يصير ثلاث قطع. لا. انا احس. 11، 10، 10. ما يكفي، صعب صعب. okay، 10، وضلع هاي 8 الاخ. حياك. okay، 10 قلنا، 9، 9، 9، اوه 9 واحدة، okay، 9، 8. okay. 7. 7. 7، okay، 7، 6. 6. 6، 5، 5. فوق اليان. إيه. أربعة. 4. يا رب. 4. يلا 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 حظ يا اخي، يلا حظ. اتاكد يمكن من صغار، تبكر منهم من صغار، من صغار. هذا صار. يلا يلا، هي صارت هم قطعه من فوق. اربع قطع. كم باقي لنا؟ شحال بعد عندنا لازم؟ صغار، لازم يمكن اذا صغار بلكي ينقذنا. لا والله ما امين عندنا. okay. نتاكد من شوف. 12 نقطة. اريد التاكيد. وعندنا قلنا هناك 10، عندنا هاي الستة راحت. هي والشباب ستة معهم باقي نامين. يا ثلاثة ما اشتريت؟ تحسبين ولد. وعندها قطع روح اشتريهن. اي ما اشتريهم مدعشة ثلاثة باقي. ها في اربع ما اشتريناهم اترك. مو بس اربعة، لا 10 صح كلامك. 10 عندك. ثلاثة باقي امين، ثلاث قطع. okay. انصدمت وين؟ انا يوم قلت يا ربي. ثلاث قطع امين. تحت يسار. nice. ثاني شيء بقانا ثلاث قطع. okay ايش بقى لنا؟ ثلاث قطعتين، لا ثلاث. هذاك هذاك يجي بين احداث يا رب. علينا. هذاك سهلة سهلة، ما يا دام يجي هذا لان يكلف كثير بخاخ، بس ما 40 هسه بلكي نجيب لنا 10 15 من هنا. امين اربعة؟ برأيك؟ اتوقع اربعة. اي طلع عندي. اجي كم قطعه نحتاج؟ اربع قطع. لا، ثلاث قطع. ثلاث قطع. ها جا واحد، ها خلاص هسه اجا، هاي واحد اجا، جميل. okay هاي اثنين. اثنتين nice. بدي بس اثنين nice، باقينا بس واحد. يلا يا رب، فوق، يا رب، خلاص. واحد. هالمشكلة. هو هالمشكلة، هو بخاخ ما يعرف كل شيء. بخاخ وتكلم. بخاخ هو المشكلة الكبيرة هنا. درون احمر ما اشتريناه. ما بس سويت، قطعتين. ما تقدر تشتري ببخاخاتها من مو. ما نقدر. ما اشتري اول شيء ثواني. كان عندنا ست قطع مو هناك؟ تقدر تشتري هذولا. اي اخبط. اكو بالصناديق نقدر نجيب بخاخات، يمكن عندك فاتح قبل. ب10 صح هذول ب10، 10 عملات ذهبية، عملات الحديدية. مو redeem، هذا غيره، في غيره لسه في. okay يا ريت، يلا قول لنا. ما عندنا عادي، عندنا لبسات مكررة، بيع عندنا لبس مكرر. والله ما عندنا. ظل يروح على اللبسات. كلها mythic. هجوم العمالقة، صندوق هجوم العمالقة اتوقع. صندوق بالصناديق هو. ايه. يا صندوق. على الصندوق تاعته اللي بيه اللبسه هذيك اللي. okay فهمتك. ايه. شوف بلكي عندنا صارت 71. جميل، تقول نقدر نشتري؟ يا رب نقدر، بس ما ندري كم يجيب. ماكو. في واحدة نقدر، وينها؟ في واحدة نقدر نجيب بخاخات. ايوه اخر واحدة تحت. اخر واحدة redeem، اخر واحدة هذه كيف؟ ايه هذه. اوف 17. 17 حلوة. حي ال IQ، حي لا IQ، حي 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 ال IQ. okay 2000 لازم بال2000 كله بخاخ. 480 هذا nice. اها شباب ولد الى ال game يعني max. وهسه يعني حساب اترو حساب. اوه okay خلاص جالي اللي تعال خلاص اثنين تمساح. يعني هاي خلاص ختمناها. يعني حساب اترو هذا الحساب من عادة تطوير نفس الشيء، مو نقول تقريبا. ايوه نفس الشيء. هذه الكاتم ضلعي، الكاتم كاتم الصوت. اوه وهذا سلاح مو بشيء يعني، ما يعني عادي اذا شوفوا اذا كل ما يوم بي ما موجود احمل هذا السلاح عادي يمي. اي والله ولا كانه لازم ميرادو، لازم الميرادو لازم. يلا شنو هذا؟ ايوه هسه فتحناه مو شريناه. ما شري بس wow ميرادو وينه؟ والله بال2000 اخبطها. جوا mission اشيل لنا ذن يمنا. شنو هاي؟ level 18 هاني؟ ايه داش اشوف. يكفي كم ميرادو؟ لا هسه اقول لك ايش يرادنا. 1150. okay 1150. احنا عندنا، لا عندنا 300. ما عندك بحسابك الاول مو اتوبيس العربية. وحقيبه همين موجودة ما راحت الحمد لله. هذول اثنيناتهم نسيناهم ونجيبهم. هذول يراد لهم قاعدة لازم. ايه nice. ضلعي نروح. وهذه جاهزة خلاص.